السلام عليكم. شوف واحد الكاميرا خفيه حسام داكشي ديال التلفازه. اش كتقول؟ كاميرا خفيه غتعيشوا معايا احسن من ديك الحموضة ديال التلفازه في الدوزيام والرباط. تصنتوا معايا الكاميرا الخفيه. تعالوا معايا. خويا السي محمد، مرحبا بك عند ولاد خليفة. كي داير اخويا محمد؟ زيد قرب هنايا. نعم. شبعتي الشتا شوية؟ الحمد لله. الحمد لله. قال لي انت ما كتبغيش الشتا. علاش؟ وما عرفت، قال لي انت الوحيد اللي ما كتبغيش الشتا هنايا. كيفاش ما كاينش الشتا؟ راه حنا اللي ما كنخليوها تجي. وا تعال تشوف المخزن اش قال. ماشي. اليوم. مالش؟ السي محمد ها هو مغازي وحميد. وتعالى تسمع، تعالى. كاميرا خفيه. تعالى تسمع، تعالى تسمع. خليني نسمع بالله. حياني حياني. كمال. ترى مصيبة. في راسو والو. ما في راسو والو. قال لك اسيدي في راسو القرار مع الجديد. القرار اللي هو السي محمد عنده استدعاءات، عنده استدعاءات. قال لك اسيدي غادي يوليو يحسبوا لك البوله، تبول في الصباح والعشيه صافي. قول لك كاين مول السكر عندهم عذر. لا ما نظنش، باقي ما قالوا عليهم والو. لا، مول السكر عندهم عذر. صافي. لا، مول السكر عندهم. كيفاش السي محمد؟ مول السكر عندهم عذر. عندهم عذر. بحال الناس اللي صحاح. مرة في الوقت. ها انت دابا كاين داك القمر الصناعي الفوق. اي. الا بغيتي تدخل الطواليت قول لي ادخل، قول لي بغا نغسل هيديه هيديه. البوله عندك الصباح والعشيه صافي. حيت قال لك مع الجفاف ديال الماء، مع الجفاف ديال الماء. دابا داك البول ديالنا حاشاك كيهود الفرشة المائية وكيخلوضها. دابا انت دابا غادي يحسبوا لك دابا عندك جوج بولات الصباح والعشيه فقط. وقال لك اللي بال بزاف غادي يجي بروسيل يمشي بحال للحبس. مشيتي مثلا للسوق ولا شي حاجة، دي معاك قرعه في جيبك. دي معاك قرعه في جيبك. قرعه بلاستيك. اسمع. وسيدي لك انا القانون نتبعوه حنا. تقدر تقول الصباح والعشيه صافي. وانت واش غادي نديروا؟ نتفرقعوا صافي. واش هذا هو اللي كاين؟ ايوا خويا اش غادي نقول لك؟ راه ايوا ملي لا بالله ملي لحق الصيف تعود تشرب 5 يطرو داك وكثر في النهار. والو غادي تصبر، غادي تصبر، غادي تصبر. راه غتفرقع. بقول في وانت حوايجك. تقد تصبر وتخلي بقول في حوايجك. علاش ماني علاش؟ بقول في حوايجك. قالوا لي سيدي هذه القضية اللي جبتي دوك الوليد الله يرحمه. وكان مشاو واحد الخطرة داو واحد الناقة السب. ودابا كيجيو تمايا والبوليس جاو تما كينيا وما كيجي واحد البلاصة حاشا كيبول فيها بنادم. مشى هو داك جا وشدو. قال لي كذا كذا، قال لي بقى يدور، قال لي اجي انت وليدي اش مدوز انت في حياتك؟ هو يبين لي على رجلي، قال لي انا رجلي هما تشوفين كاع محسوسين. وسيري هو بحال هذاك اللي عندك شي حاجة تقضيها. تما كانوا خافوا على الماء. ايوا وانت لا بكري راك على بكري، الطواليت خافوا على الماء، على الريحة ديال ولكن البول. دابا قول لي الحل شنو هو السي محمد؟ والحل سيدي غادي نتفرقعوا، هذا هو الحل هذا. ايوا دابا اللي كاين على نص ساعة والانسان كيفاش غنديروا؟ قال لي عندك جوج مرات. ليه؟ اختار عندك جوج مرات، اختار بغيتي مع 12، بغيتي مع الصباح ولا انت اللي العشية. بغيتي تختار. وراه ذاتك اللي كتختار. ذاتك اللي كتختار. ذاتك اللي كتصفي داك الشيء وكتختار. الشيخ بخير. واش غادي دير؟ دير تاع الله. ايوا السي محمد وحيد علي السي هاد الشيء، الشيء كاع من هاد التخربيق. وديروا جمعية ديال التبن، جيبوا البهايم لا ما صابوا ما ياكلوا، الحمار راه ما تلاش يكمل التعويقه ديالو. ما راش بغاو. بدي. ودا شوف لي قضية البول بعدا، عاد انت نشوفوا. قضية البول، واش التهبيل اللي كتعاود لي بها الهضرة؟ ايوا شنو؟ عندك إيش جوج هو؟ مرات في النهار. علاش جوج مرات في النهار؟ مال علاش جوج مرات؟ وراه القمر الصناعي يشدك من السما. وانت يشدني ولا يقعد، لا بغى يديك الحبس يديك الحبس. لا، يشد بحال هاد مني. الناس اللي معروفين بحال هو. هو محضي هو انت دابا. واش تهبيل؟ هو محضي. حيت مسؤول. مسؤول ومقابل الماء. هو اللي مقابل الماء. هو اللي مقابل الماء ديال الشرب. انت خطير عندك الامور الصبح، انت اللي مقابل ليهم، اللي مقابل ليهم الشاطئ ديال الماء. عندك تولي تبول وتلوح في ترى الشاطئ. الطواليطات كاينين، الطواليطات. راه غيشوفوك. الطواليط كتلوح، راه غيصوروك، الطواليط غيصوروك من السما. والطواليط فين كتمشي؟ ياك كاين قادوس ديالك. تا هو. الفنون. تقول لي الفرشة المائية قلت حتى في البشر، قول لي عازقه. اي كلشي قل، هو يبارك لي دير هادي ما دير هادي. خاصك تعطي. هو دخالي. وشاركتي معنا في الكاميرا الخفية وضربوا عليه الرشه الدراري. هذا دوز في رمضان. تجي لينا في البلا والدين. راه كان داوي مع صحاب.